السلام عليكم. الدرس ديال اليوم هو الدرس ديال ترون كومون. غادي نهضروا على ليكواسيون والسيستم. نديرو الجزء الاول ديال ليكواسيون والجزء الثاني ديال ليكواسيون والجزء الثالث غيكون على السيستم. دونك دابا غنهضروا على ليكواسيون. شنو اهم حاجه في هاد ليكواسيون؟ هو كيفاش نديرو الطابلو وكيفاش نديرو لا فورميل ولا لا فورم كانونيك ديالها. صافي. دونك شنو غادي نبسطوهم؟ غناخدو كل حاجه بوحدها. ا اكس زائد بي تتساوي صفر كيفاش نحلها، والا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي كيفاش تنخدمها. صافي. الاولى مثلا عندنا 2 اكس بلس 3 ايكال 0. شنو تندير؟ تنخرج الاكس شحال تتساوي. هنا عندنا 2 اكس تتساوي موان 3، اذا الاكس غتساوي موان 3 سور 2. صافي. اذا شنو تتلاحظ؟ ان الا كانت عندك الصيغه بحال هكا ا اكس زائد بي، اذا الحل غيكون هو موان بي سور ا، اذا موان 3 سور 2 هو الحل. طابلو شنو غادي ندير؟ غنكتب هادي اللي تنخدم انا اللي هي 2 اكس بلس 3 تتنعدم فين؟ في موان 3 سور 2 من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. هنا تتكون لاسين دو ا، وهنا الكونترير ديال لاسين اولا لاسين دو موان ا. هنا لاسين دو ا عقل عليها، وهنا الكونترير ديالها. صافي. مثلا في هذا المثال عندنا 2 اكس بلس 3 لاسين ديال ا غتكون هنا بلس، وهنا العكس ديالها غتكون هنا الموان. صافي. نعطيو مثال اخر 5 اكس بلس 2 ايكال 0. قلنا ان الحل غيكون هو موان بي سور ا، يعني كاع الا خدمناها بحال اللي خدمتها انا 5 اكس تساوي موان 2، اذا ان الاكس هي موان 2 سور 5. طابلو غتكون موان 2 هنا، وهنا من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. فين قلنا تتكون الاشاره ديال الأ؟ هي اللي هنا، وهنا تتكون عكس اشاره أ. هنا اشاره أ عندنا 5 اذا بوزيتيف، هنا عكس اشاره أ غتكون نيجاتيف. صافي. نزيدو مثال الاخير. في هذه الحاله عندنا 2 اكس بلس 4 تساوي 0، اذا 2 اكس غتساوي موان 4. حولت هذه لهادشي تكافئ ان الاكس غتساوي ليا موان 4 سور 2، هادي على هادي، اذا اكس غتساوي ليا موان 2 الا اختزلنا. طابلو عندنا من موان لانفيني حتى بلس لانفيني تتنعدم ليا في موان 2. اشاره ا لهادشي وهنا عكس اشاره ا. هنا 2 اكس بلس 4 تنكتبها، اشاره ا هي بوزيتيف هي 2، دونك هنا بلس وهنا الموان. نزيدو حاله اخيره باش ما تقولش هي راه خدمتي استاذ غير على البوزيتيف. نخدم حتى على نيجاتيف. مثلا فونكسيون كانت عندنا فيها ولا ايكواسيون كانت عندنا فيها نيجاتيف. يلا عندنا مثلا موان 6 اكس بلس مثلا 5 ايكال 0. موان 6 اكس ايكال موان 5. اكس اولا 6 اكس ايكال موان هاد الموان غتمشي غتبقى ليا ايكال 5، يكافئ ان اكس تساوي 5 سور 6. طابلو تتنعدم 5 سور 6 موان لانفيني حتى بلس لانفيني. قلنا اشاره ا وعكس اشاره ا. هنا اشاره ا ولكن رد البال الا عندنا في هذه الحاله سالب، اذا اشاره ا اش غيكون هنا سالب، عكس اشاره اش غتكون موجب. صافي. تنظن مفهومه. ندوزو فاش تكون عندنا ليكواسيون من الدرجه الثانيه. اشنو غادي ندير؟ مثلا اكس جوج اكس كاري بلس مثلا 2 اكس بلس 1. مثلا عندنا اكس كاري بلس جوج اكس بلس 1 تتساوي صفر. هنا
تيقول لك الا كانت هذه تتكتب على شكل ax كاري بلس bx بلس c ايكال 0، اشنو تدير لها؟ تدير لها سيدي الدلتا، والدلتا هي شكون؟ هي بي كاري ناقص 4 ا سي. وهنا غتقدر تخرج لك ثلاثه من الحالات، من وحده من ثلاثه الحالات، يا اما الدلتا تتساوي صفر، يا اما الدلتا صغر من الصفر، يا اما الدلتا كبر من الصفر. هادي بعدا صغر من الصفر لونسومبل فيد، هادي تتساوي صفر عندها حل واحد اللي هو موان بي سور دو ا، عقل موان بي سور دو ا، ماشي بحال الاخرى موان بي سور ا، هادي موان بي سور دو ا. والدلتا كبر من الصفر عندها جوج ديال الحلول، اكس الاول موان بي زائد جذر دلتا على جوج ا، والاخرى موان بي ناقص جذر دلتا على جوج ا. الفرق بين بيناتهم هنا البلوس وهنا الموان، هادي بي زائد جذر دلتا على جوج ا. صافي رجعوا للمثال ديالنا، عندنا اكس كاري زائد جوج اكس زائد واحد تساوي صفر. قلنا خصنا الدلتا الأ شكون هو واحد، هو اللي مع الاكس كاري. البي شكون هو اللي مع الاكس يعني دو، والسي هي واحد. صافي الدلتا بي كاري يعني جوج كاري ناقص 4، الأ هو واحد والسي هو واحد، إذا غتخرج لك 4 ناقص 4 هي صفر. حنا في الدلتا تتساوي صفر، الحل هو ناقص بي على جوج ا، اللي هي ناقص، عندنا البي هي شكون؟ هي جوج على جوج في واحد هي جوج، اذا هي ناقص واحد. الحل خرج لنا ناقص واحد. كيفاش غادي نديرو لها طابلو؟ نفس الطريقه، عندنا تتنعدم في ناقص واحد ياك، عندنا هنا اكس كاري بلس دو اكس بلس 1 من موال لانفيني حتى لبلس لانفيني. هنا تنكتبو لاسين ديال الأ، إشارة أ هي بوزيتيف في هاد الحالة، عكس إشارة أ هي نيجاتيف. هادي ماشي مشكل، معنديش مشكل، هادي بحالها بحال الأولانية. ولكن منين تكون من الدرجة مثلا الثانية وخرجت لينا صغر من الصفر، مثلا كيفاش غادي نديرو لها طابلو سين؟ عندنا جوج إكس كاري موان إكس ولا بلس إكس بلس 3 إيكال 0. إلا درنا الدلتا الأ شحال؟ هو الأ هو 2 والبي هو 1 والسي هي 3. إذا البي بي كاري هي 1 أو كاري ناقص 4، الأ هي 2 والسي هي 3، إذا غتعطينا هي 1 ناقص 4 في 2 8، 8 في 3 هي 24، إذا غتعطيني هي شنو؟ هي ناقص 23 صغر من الصفر. لونسومبل اسيدي فيد ما عندهاش حلول، ولكن الا طلبوا لي انني ندير لها طابلو سين، اذا من مول لانفيني حتى بلس انفيني تكتب. ياك اسيدي قلتي لي ما تنعدم في حتى شي حاجه، ما دير حتى شي حاجه هنا، كتب لي من مول لانفيني بلس لانفيني زائد اكس زائد 3. اشنو تدير؟ تتكتب هنا هي لاسين دو ا، عندك تكتب لهم هي لاسين دو ا. لا انا ياك تنكتب لك لاسين دو ا خاصيه، اما هي اشاره ا تتكتب هنا جوج هي بوزيتيف، دونك تكتب بوزيتيف وما تكتبش لاسين دو ا، تكتب غير بوزيتيف بحال هكا. صافي ندوزو الحاله اللي غتكون فيها كبر من الصفر. عندنا تقريبا نفس الحاله، غنديرو 2 اكس كاري بلس اكس موان 3 مثلا ايكال 0. ياك شنو عندنا الدلتا؟ الأ هي 2 و بي هي 1 و سي هي موان 3 موان 3. صافي دونك عندنا البي او كاري يعني 1 او كاري ناقص 4، الأ هي 2 و سي هي موان 3، إذا هي 1 الموان في الموان هي بلس 24 هي 25. 25 كبر من الصفر. في الحالة ديال كبر من الصفر عندنا جوج ديال الحلول، إذا الإكس الأول هو موان بي زائد جذر دلتا على جوج أ، والحل الثاني هو
ناقص ب ناقص جذر دلتا على جوج أ. صافي. ناقص ب معنيتها ناقص واحد زائد جذر دلتا يعني جذر 25 على جوج في جوج هي 4، والأخرى ناقص واحد ناقص جذر 25 على 4. إذا ناقص واحد زائد 5 على 4، والآخر ناقص واحد ناقص 5 على 4. إذا هي 4 على 4 هي واحد. خرج لنا حل واحد. والحل الثاني هي ناقص 6 ناقص 6 على 4 إلا اختزلنا بجوج غتعطينا ناقص 3 على جوج. ناقص 3 على جوج. هما الحلول. كيفاش غادي ندير لهم في الطابلو تسين؟ صافي. في الطابلو تسين غادي نديرو نكتبو من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني، وهنا تندير ديما الاعداد اللي تتنعدم فيهم. شنو لقينا؟ لقينا واحد وناقص 3 على جوج. عندنا هنا جوج اكس كاري بلس اكس موان 3. ياك شكون اللي صغر من شكون؟ واش موان 3 سور 2 هي صغر من واحد؟ اذا غنكتب موان 3 سور 2 هي اللي غتجي، وواحد هي اللي قريبه لبلوس لانفيني، وتندير بحال هكا. دابا تقول لي فين غتكون لاسين ديال الأ وفين غتكون العكس ديال لاسين ديال الأ. لاسين ديال الأ تتكون خارج الجذرين، لاسين ديال الأ تتكون ديما من هنا لهنا. هذه هي لاسين دو أ، لاسين دو أ. وهنا عاوتاني لاسين دو أ. هنا غتكون الكونترير، يعني لاسين ديال موان أ. هنا لاسين ديال أ بوزيتيف، دونك بوزيتيف بوزيتيف، وهنا اش غتكون؟ نيجاتيف. صافي. تنظن هادشي يكون مفهوم. ندوزو لا فورم كانونيك كيفاش تنديرو ليها. لا فورم كانونيك عندنا فاش تكون الدلتا كبر من الصفر عندها لا فورم كانونيك ديالها. فاش تكون الدلتا تتساوي صفر عندها لا فورم كانونيك ديالها. وفاش تتكون صغر من الصفر ما عندهاش لا فورم كانونيك، ولكن تنقولوا واحد الحاجه. المهم فاش تتكون كبر من الصفر لا فورم كانونيك يعني بي دو اكس تتولي تتكتب على هذا الشكل: ا عامل اكس زائد بي على دو ا ناقص دلتا على دو لا راسين ديال دلتا على دو ا، عامل الاكس زائد بي على دو ا زائد لا راسين دلتا سور دو ا. صافي. الفرق اللي كاين هو هنايا كاين الموان، هنا غتكون بلس. صافي. في اكس تتساوي صفر عندنا البي دو اكس تتولي هي الأ الإكس زائد بي على دو أ أو كاري. صافي. الأ تتساوي إكس زائد بي على دو أ أو كاري. في الدلتا صغر من الصفر شنو تنقولو؟ بي دو إكس نادمي با دو racine réelle et n'est pas factorisation. de factorisation. صافي. كان هذا هو الجزء الاول ديال ليكواسيون. نتلاقاو ان شاء الله في الجزء الثاني ديال ليكواسيون.